تعالوا شوفوا القالب ده جواه ايه. مش هتصدقوا المفاجأة. اهلا بيكم في اكله وضحكه. النهارده هنعمل كيكه، بس كيكه النهارده مختلفه عن اي كيكه، ولا فيها لبن ولا بيض ولا دقيق ولا سكر ولا فاكهه ولا مكسرات ولا دقيق لوز. كيكتنا النهارده جاهزين نشوف ازاي؟ يلا بينا. والمكونات اللي احنا هنستعملها النهارده: معايا بطاطس وكام فص ثوم، زيتون اخضر، زيتون اسود، خضار مشكل، ومعايا شويه ذره مسلوقين، ملح، فلفل، بابريكا مدخنه، توم بودره، واخر حاجه زيت الزيتون. دلوقتي اول حاجه هعملها، انا معايا هنا 300 جرام من الخضار المشكل ده، جايباه مجمد وغسلته كذا مره عشان التلج يروح منه وسبته يتصفى خالص، وادي اهو ناشف خالص. هحطه في صينيه بتخش الفرن، وهديها معلقتين زيت، ما تكتروش في زيت الزيتون. هنقلبهم حلو. دلوقتي هديها رشه خفيفه من الثوم البودره، ورشه خفيفه من البابريكا، ورشه من الفلفل الاسود، واخر حاجه شويه ملح. هنقلبهم حلو. ودلوقتي بعد ما قلبتهم حلو هتخليهم كده مفرودين عن بعض، هروح اشغل الفرن على 200 درجه فهرنهايت، هروح ادخلها الفرن. ودلوقتي انا طلعت صينيه الخضار من الفرن، تعالي اوريك السوا بتاعها. ربع ساعه، وبعد من ربع ساعه طلعته وقلبته ودخلته تاني ربع ساعه. بصي ما فيهوش ميه خالص، ده اللي انا عايزاه، ما يبقاش فيه ميه عشان لما يتحط على البطاطس ما يفكش مني. تاني خطوه هعملها، انا جايبه 800 جرام من البطاطس غسلاها حلوه قوي، هقشرها واقطعها حلقات. ودلوقتي زي ما انتم شايفين قطعت البطاطس حلقات، هروح اشطفها حلو من النشا اللي فيها، وبعدين هحط لها ميه سخنه وهروح اسلقها، وهحط معاها 3 فصوص توم صحاح كده. ودلوقتي البطاطس خلاص رفعتها من على النار وهروح اصفيها، بس تعالي اوريكي هي سواها عامل ازاي. وادي البطاطس بعد 10 دقايق، سبتها 10 دقايق بتغلي، وحطيت عليها توم وشويه ملح. بصي انا عايزاها كده تعمل صوت، انا مش عايزاها مهريه، عايزاها ايه، تضغطي كده تعمل معاكي. ودلوقتي اهو بعد ما صفيت البطاطس خالص، هديها رشه خفيفه من الملح، لاني انا حطيت ملح في السلق فدقتها لقيتها محتاجه ملح. وهديها رشه فلفل اسود. انا مش هحط بابريكا المره دي عشان خاطر انا مش عايزه اللون بتاع البطاطس يبقى احمر، انا عايزاه يحتفظ بلونه عشان الوان الخضار لما تخش فيه. وده توم بودره. وهنديها برضو معلقتين زيت زيتون، ما تكتروش. ودلوقتي بقى نديها هرسه حلوه. وبعد ما نهرسها لازم ايه، ندوس كده عليها عشان نتاكد ان فعلا البطاطس كلها اتهرست حلو. اهو انا عايزاها ناعمه كده. هنزل الخليط اللي هو الخضار المشكل وهقلبه بالراحه. بصوا مفيش ميه خالص عشان تمسك في البطاطس، وطبعا لازم البطاطس تكونوا مصفيينها حلو جدا. ونقلب بالراحه. دلوقتي انا بعد ما خلاص خلطت الخضار مع البطاطس، بصي عشان تبقى ناجحه معاكي وما تفكش، لازم الخضار ما يبقاش فيه ميه، والبطاطس ما تبقيش سلقاه قوي، ما يبقاش عامل زي المعجون كده. ولازم يكون الخضار بارد شويه، ما يبقاش سخن. اهو زي ما انت شايفه خلاص كله اختلط مع بعض. يلا بقى نبتدي نعمل صينيه الكيكه. ودلوقتي دي الصينيه اللي هحط فيها كيكه الخضار، انا جايباها بتاعه التشيز كيك عشان بعدين افكها وتطلع بسهوله معايا. اهو كل اللي هعمله هديها دهنه زيت، طبعا انا بعمل بزيت زيتون. هنزل الخليط بتاعي اهو، اخد شويه زيت على ايدي اهو، وعايزه افرده واضغط عليه حلو. مهم جدا ان انت تضغطي عليه حلو اهو. بصي منظرها بعد ما ضغطنا عليها حلو، لازم تضغطي عليها كويس. هنبتدي نزينها. انا هزينها بزيتون اسود واخضر وشويه ذره. اول حاجه هاخد شويه ذره وهحطهم هنا ايه في النص كده، وبعدين هاخد زيتون اسود وهرصه كده اهو. ودلوقتي هزينه بالايه، بالاخضر، وانتي بتحطيه دوسي عليه شويه لتحت
يعني خليه يبقى في الايه مغروس في البطاطس مش على الوش بس اهو. واخر حاجه هعملها ان انا زينت الذره بشويه بابريكا. بصوا بقى منظرها، ايه رايكم في منظرها؟ هغطيها واشيلها في التلاجة بس ربع ساعه وبعدين نقطعها. ودلوقتي خلاص طبقنا جاهز وجه وقت التجربه. دلوقتي انا ايه هفتحها اهو. بصوا بصوا منظرها، بصوا عامله ازاي. طيب دلوقتي نقطعها اهو. بصي نجربها سوا. ميكس البطاطس بالخضار طعمها رائع، صحيه ومغذيه، خضار وبطاطس. بصوا جربوها وعلى ضمانتي. يا رب يكون فيديو النهارده عجبكم واشوفكم المره الجايه. يلا باي.